الدرس اللي فات خدنا مع بعض إيه أنواع الشارتات، وعرفنا أنواع من أنواع التحليل الفني زي التحليل الكلاسيكي، تحليل الهارمونيك، وأنواع مختلفة من أنواع التحليل، وعرفنا إن التحليل الكلاسيكي ده هو الأساس لكل أنواع التحليل الباقية، فلازم طبعًا إن إحنا نبدأ بيه ولازم ندرسه كويس جدًا ونفهم تفاصيله. عرفنا إن أهم الأجزاء اللي موجودة جواه هو الشموع اليابانية والنماذج بتاعتها، الترندات، الدعوم والمقاومات، المؤشرات الفنية والنماذج الفنية. وبدأنا مع بعض وعرفنا يعني إيه شمعة يابانية وبتتكوّن إزاي، وإيه سعر الافتتاح وسعر الإغلاق وأعلى سعر وأدنى سعر، وخدنا أمثلة على الكلام ده، بحيث الناس تبقى فاهمة إيه اللي إحنا بنتكلّم فيه. النهارده بقى هنبدأ نتكلّم أكتر عن نشأة الشموع اليابانية دي أصلًا، بدأت إزاي واخترعوها إزاي، وإيه اللي هي بتفيدني بيه، يعني لمّا أشوف الشمعة شكلها عامل إزاي أعرف إيه اللي يحصل أو بتقول لي إيه، يعني معنى الشمعة ده اللي بيتكلم عليه جزء هناخده مع بعض المحاضرة دي أو الدرس ده اللي هو اسمه نماذج الشموع. كل شمعة من دول بتدّيني indication لحاجة معيّنة، فده إن شاء الله اللي إحنا هنعرفه مع بعض بعد الintro على طول، يالّا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إيه الأخبار؟ يا رب كل الناس تكون بخير. أنا دكتور خالد البربري ودي دورة تعليم التحليل الفني في أسواق المال. طيب النهارده هناخد مع بعض أهم النماذج للشموع اليابانية، ولكن قبل ما ندخل في النماذج لازم نعرف شوية معلومات كده، زي ما إحنا متعودين دايمًا إن إحنا بنعرف المعلومات النظري الأول وبعدين نبدأ ندخل في الشغل العملي. طيب الشموع اليابانية دي واحدة من أشهر طرق التحليل الفني في الأسواق كلها بشكل عام، سواء كان أسهم أو عملات أو سلع أو أيًا كان. وبيرجع تاريخها لسنة 1600 ميلاديًا في اليابان. كان اليابانيين بيتاجروا في الرز، ففي واحد مضارب في السوق ده كان اسمه هوما مونهيسا، هو كان اسمه كده يا جماعة، أنا مش ابن خالتي يعني هو. المهم الراجل ده ابتكر تقنية فنية معينة عشان يعمل تمثيل لسعر الرز في صورة عواميد زي ما إحنا شُفنا كده. فبدأ يعمل إيه، يكتب أسعار الرز بطريقة معينة، الانخفاض والارتفاع فيها لحد ما توصلنا لشكل الأعمدة اليابانية اللي إحنا شُفناها المرّة اللي فاتت، والتقنية دي استخدموها بعد كده وسُميّت بتقنية الشموع اليابانية. طيب الفكرة كلّها في الشمعة اليابانية دي إن هي بتدّيك معلومات قيّمة زي إيه، زي القوة ما بين المشترين والبياعين، أنهي أقوى، أنهي المتحكّم أكتر، لإن هو على حسب مين المتحكّم ومين أقوى بيبدأ يظهر عندك shape أو شكل معيّن للشمعة دي. يعني مثلًا الشمعة الخضرا اللي قد كده غير الشمعة الخضرا اللي قد كده غير الشمعة الحمرا، صح؟ الشمعة الخضرا معناها في مشترين بس، طب الشمعة الخضرا الكبيرة اللي جسمها كبير والّا اللي جسمها صغير؟ طب اللي ديلها طويل دي معناها إيه؟ طب اللي ديلها رفيع صغير معناها إيه؟ كل ده لمّا ندرسه ونفهمه هيبدأ يدّي لك indication وتبدأ تفهم أكتر إيه اللي بيحصل ورا تكوّن الشمعة دي، إيه اللي حصل بين المضاربين فتكوّنت هذه الشمعة. اللي إحنا بنتكلّم فيه ده هو ده بقى اللي اسمه نماذج الشموع. إحنا هناخد مع بعض دلوقتي أهم نماذج الشموع اليابانية دي، وخلّينا نبدأ مع بعض إن الشموع اليابانية دي بتعبّر زي ما إحنا قُلنا عن الصراع اللي داير ما بين المشترين والبايعين. فكل شكل ما بين المشترين والبايعين، فكل شكل شمعة بيدّيك انطباع عن حالة السوق دلوقتي، هل هو تحت سيطرة المشترين والّا تحت سيطرة البايعين والّا هو إيه بالضبط. وبالتالي مهم جدًا إن أنت تبقى عارف شكل كل شمعة، آآ الشكل ده اتكوّن إزاي وليه. يعني جسم الشمعة ده كبير ليه؟ جسم الشمعة ده صغير ليه؟ طب ليه اشمعنى دي جسمها صغير وديلها طويل؟ وهكذا. ده اللي إحنا نبدأ نفهمه تحت مفهوم نماذج الشموع اليابانية.